السلام عليكم متتبعين فروشات منارة، مرحبا بكم. انا جبت لكم الجديد. درت له هنايا واحد ال coiffeuse gris او ذهبي، نتمنى ديروا المتابعة اخوتي. حنا ما كنشطحوش في الفيديوهات والله العظيم، كنتكرفسو بزاف وكنخدمو بالنية ديالنا باش نوصلو لكم الفكرة، لكن التفاعل والو. كي كتشوفو حنا درنا واحد الصالون classique simple، وهاد درنا ليه l'habillage التلفازة بالخشب naturel. كتشوفو simple كيعطي الديكور، درنا معاه gris. هنا غادي ندير عاد واحد الحيط اقترحوا عليا مول الدار، نديرو في هذيك البلاصة فوق هذيك ال coiffeuse. الصفحة ديالي واخا ما خدمتوش عندنا ولا ما استنفعتوش، غادي تستمتعوا منها بعد بالافكار. تشوفوا اللوحة مطابقة مع الوسادة، فيها شوية ديال ال gris. كتشوفوا les fauteuils درتو الذهبي لتحت. نتمنوا تكتبوا شي commentaire يكون زوين لتحت. شوفوا ما شاء الله الطبلة جات زوينة، التلفازة جبتها assortie، جبتها نيشان مع الخشب. كتبان بحال البلاكة. غادي نوري لكم واحد petit salon. هو simple مع الطبلة simple، اللوحة كذلك مع التناسق مع ال fauteuil والسادة. درتلو سميتو صندوق الا بغيتي مثلا تحط تما شي حاجة هكا لتحت، مالطات ولا شي حاجة هكا ما تستعملهاش كتحطها لتحت، حتى تبغيها تجبدوها. الوسايد ديالها. إذا كانت شي ملاحظة ولا مرحبا، لو بغيت تسولو على شي حاجة أنا غادي نخلي لكم النمرة ديالي تما على راسي وعينيا. غادي نوري لكم بيت النعاس simple حتى هو. Simple، ما كاين ما احسن منه. مازال نزيدلو المسيتات صغار. قطعته بالخشب ودرت فيه الملايك ديال الثوب. هذا مكان اللي بغى يسول على شي حاجة انا غادي نخلي لكم النمرة ديالي تما، ولا ما دارش المتابعة ديال المتابعة. وتبارك الله عليكم كاملين اخوتي، كنبغيكم بزاف. Finition كيف كتشوفوا، هادشي راه ماشي ديال الخارج، ديال المغرب، خدمناه حنا بيدنا. والطبله ديال الزاج مخدومة بالايه، الخشب ديال الايه والزاج. تبارك الله عليكم اخوتي، والسلام عليكم ورحمة الله.